الراجل كان بيقول لي اجي اشتري شات الكرنب ده اللي عايزين نبيعه. هو ده كرنب ده ولا ايش حكايته؟ ده كرنب عامل كده؟ لا حول ولا قوه الا بالله العظيم. ده كرنب ده يا ربي عامل كده؟ ايوه ده كرنب ولا مش كرنب ده؟ بس ده كرنب يا عم. هو انا جاي اهو، انا جاي اهو. جاي اشتري شات الكرنب من الحجاج. يا حجاج يا حجاج يا حجاج اشا معلم اهو. عملت ناسك ليه؟ اشتري الكرنب. ها؟ لا اشتري الكرنب. ما انا قاعد مستنيك من بدري يا معلم. ده انا قربت اكله. هو الكرنب اهوت يا معلم. جبت فلوس. ايوه ال 400 جنيه في دي 200 300 400 كله يا معلم. الارض قدامك اهي. الكرنب ده انا عايزك تقلع على النهارده. ما الكرنبايه بالصلاه على النبي بتعمل حله ونص. كله يا معلم. كل انت بقى وطلعهم لي النهارده كله. ما هتلاقيش بكره حاجه. ايوه انا عايزك الارض فاضي. انا امشي انا بقى يا معلم وانت قلع عشان الكرنب. ما تاكلهمش بقى كلهم بقى انت مفجوع قوي. انا مفجوع.